كان قاعد كل يوم تشوف في عباد على ال social media قاعدين يدخلوا في فلوس، انت ماك فاهم شيء، تقول كيفاش قاعدين يعملوا في الشيء هذايا وهما اصغر مني في العمر. وبازرك زدت عملت شوية recherche، سمعت ب domaine اسمه ال freelance. donc تخيل انك تخدم من دارك، من تليفونك ولا بال PC، وما عندكش عرف، وتخدم وقت ما تحب، تنجم تخلص زاده بالدولار. الحكاية هذه اسمها ال freelance. وباز مادامك دخلت الفيديو هذا، donc راك تحب تعرف شو معناتها freelance وكيف تنجم تبدا فيه. ال freelance انك تخدم خدمه، donc ماكش باش تبقى كل يوم في 8 نتاع الصباح وانت شاد بيرو وتخدم، على خاطر عندك الحرية في الوقت، انت اللي عندك skill وتبيع فيها على الانترنت. مثال، تنجم تكون video editor كيفي انا، تخدم مونتاج الفيديوهات، ولا graphic designer تخدم des affiches، ولا حتى copywriter تخدم سكريبتوات les e-commerçants، ولا تنجم تخدم حتى زاده ترجمه و les clients يخلصوك على الخدمة نتاعك. donc توا فهمنا انه ال freelance يخدم بطريقة بسيطه، client حاجته ب service، انت تخدمه له وهو يخلصك. الحاجة باهيه انه فما برشا خدم تنجم تخلص عليهم بالدولار ولا بالاورو. برشا توانسة يخدموا في ال domaine هذايا وبالطريقه هذه. donc الحاجة باهيه في ال freelance انك تنجم تخدم من دارك، من اي بلاصة في العالم. en plus تختار الوقت اللي تحب تخدم فيه، وما فماش عارف يقول لك لازمك تجي 8 نتاع الصباح تخدم ولا لازم تبقى 6 نتاع العشيه، سوايع زايده، انت عارف روحك. والتو مازالوا برشا شباب قاعدين يقولوا يا مازلت ما نعرفش منين نبدا توان، والا سوق معبي برجوليه، فما برشا concurrence، مانيش باش نجم نخدم. اما الحقيقة مش هكاكا جمله. اليوم les agences و les créateurs de contenu حاجتهم beaucoup de services، montage، design، media buying، وبرشا skills اخرين، والطلب يزيد يكبر يوم بعد يوم. المشكلة مش في الفرصة اللي باش تجيك، المشكلة انه فما برشا عباد تنفح من الاول، من بعد يبخلوا وما يبداوش اصلا. انا اكدك اذا كنت تعلمت skill واحدة وخدمت عليها كل يوم، بعد période صغيرة قادر انك تجيب اول client ليك في ال freelance. donc هاني باش نعطيك road map واضحة تتبعها، وانا ناكد لك انك باش تبدا في اقرب وقت. اختار skill تحبها ويكون عليها demande باهيه في ال marché، تعلمها بالقدا و practice كل يوم، وحاول انك تطور من روحك. il suffit وصلت niveau باهي في ال skill هذيك، ابدا لوج على كليونات. من الاول تنجم تكون صعيبة صحيح، اما مع الوقت الامور تمشي وتسهل. donc اذا كنت تحب تبدا تتعلم المونتاج اللي هو skill مطلوبه برشا في السوق نتاعنا اليوم، تبدا في ال freelance خطوة بخطوه. course Editing School تنجم تكون هي الحل نتاعك، وين باش تتعلم المونتاج فيها de A jusqu'à Z، تولي قادر انك تخرج style نتاع فيديوهات كيف من هكايا للكليونات نتاعك، تبدا تدخل في فلوس.